سي عثمان. نتسناو الأذان ونعاود نكملوا. بونسوار طه. حي على الصلاة. السلام عليكم الإخوان اللي كانوا معنا، مرحبا بكم. نتسناو الأذان يسالي ونعاودوا نكملوا الحوار مع السي يوسف الذهبي. الله أكبر. الله يتقبل. وغادي نكملوا ان شاء الله هاد الدوزيام بارتي مع نوتر انفيتي ديال اليوم اللي هو السي يوسف الذهبي بيوتشي. دونك فوالا هذا فهمنا علاش. الوغ سي تو بو انفيتي مهدي بلوشي. وي افيك غران بليزير. مهدي بلوشي كي دايوغ ولد محمديه ولعب aux États-Unis. السلام السي مراد نبيل السباعي بيلوتشي بيرون دوموند. وي تو سويت اون فاي الي. غادي ناخذ غير كلكو كومونتير ونبداو ان شاء الله. اون فا poursuivre la deuxième partie. حوار شيق كما شفتوا مع يوسف اللي اون ديكوفر افيك لو نكتشفوا النوعيه ديال الخدمه ديالو. تري تري انتريسون تبارك الله عليه. الوغ سي مراد السي عثمان انت غزال السي عثمان. بونسوار سي مراد. اهلا سي طه. اهلا تاك زيد مازال. الوغ السلام عليك سي مراد موتوكي. اهلا خيمي. بون جيست مراد مي ريسبي. الله يودي بيان سور. عندنا هاد لابوز تجينا نيشان مع الاذان ديال العشاء. ولا موندغ دي شوز اللي نقدروا نديرو نتصنتوا ونحترموا. الوغ افضل نطيق رسمي المنتخب هذا علينا. تحياتي سي عثمان. ميرسي بوكو. سي فري كانت اون اكسبيريونس انتريسونت. واحد 6 شهور مع لا فيدراسيون مع ليكيب ناسيونال. دونك دوزنا واحد الوقيته زوينه. وفوالا لا في كونتينيو. Voilà. Donc, pourquoi tu mets des lunettes? Abdel. المهم خبر في راسك باش نقراو هادشي. Pourquoi je mets des lunettes? تحياتي أخي مراد. Good morning. Yes. Abdelov. Good morning from Malaysia. شوف هالشابو. أنت tu mérites vraiment un prix ديال l'assiduité. تبارك الله عليك. Alors tout de suite, sans plus tarder, on va rejoindre notre invité ديال هاد الليلة هادي اللي هو يوسف الذهبي. هلا صبير رياض. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير السي يوسف؟ صافا. صافا استرحتي شويه؟ وي صافا. ياك ما كنتي معول على ساعه وقلتي صافي غادي نطلقوك؟ نو العكس ياك صافي فيغا بليزير والله. الحمد لله نهار كبير هذا. بارك الله فيك. الله ميرسي بوكو. الوغ كاين واحد الاخ ديما تيتبع معايا لي لايف ديال سميتو اللي هو في ماليزي وعنده واحد ديكالاج اوغير انكرويابل. اي فريمون زعما شابو فريمون دو فوار هاد كيما قلت لك انا بيرسونيلمون هادشي هذا ديال لي لايف انستغرام اللي درنا سا ما بيرمي باش نتعرف مع بيان سور مع الضيوف ديالي، حيت كاين اللي تنعرفو مزيان كاين اللي تنعرفو كاين اللي بحالك انت الحمد لله لا بروميير فوا كون سو فوا اللي تنشوفو اون ايشانج. مو سا مفي فريمون بليزير. ولكن اوسي كاين هاد الدراري واخوات واخوات دونك اللي تيتبعونا وتيعطونا حتى هما لي رومارك لي كيسيون. سا نو بيرمي دانيمي ان بو le débat. Ravi de te revoir, c'est moi. Ça, c'est Stoff. C'est Stoff. Alors, da, tahiyati. Donc,
هذا والو، ماتشويدي ماتشويدي هذا المهدي. قول لنا شوف غادي. يوسف. Matuidi, c'est un joueur que j'ai encadré ou qui dit que le profil diallo ou le style de jeu diallo qui s'appelle Matuidi, on a سميت عليه Matuidi. Ça هو عجباته Matuidi, وبقاو كيسميو عليه Matuidi. Du coup, voilà, c'était ça l'histoire وع- ديالها. عندك يولي واش سي ان بون جوور. Ouais, ouais, il est bien. Il est bien, Ouais, il il est est bien. bien. C'est un jeune joueur باقي صغير وباقي وعند يقدر يدير une carrière. والشبه نيت مع ماتويدي. شوية كيشبه لي شوية. وماتويدي لو فغي لوريجينال عمرو جا عندكم تماك الضحى. Non, je crois pas. La Juve ما جاوش هنايا اه الدوحة. كاينين d'autres équipes اللي جاو والصراحة ملي جبتي هذا السوجي أنا كانت عندي واحد الاكسبيرونس اللي زوينة بزاف هنايا في الدوحة. تقريبا جاو لي غروند زيكيب وي بروفيسيونيل جاو جات بايرن ميونخ وي جات ليفربول فلامينغو هادو لاجاكس امستردام اندرليخت كاملين هادو لي زيكيب كيجيو هنا يديروا الكامب ديالهم ديال لا بريباراسيون وانا جايو لي لو بليزير باش نحضر تقريبا كاع هاد لي زيكيب حضرت لهم لي سيونس دونترينمون ديالهم. داكور. ايزوتوريز تيتمكن لكم باش تحضروا لي سيونس دونترينمون، ما كاين مشكل. كاينين دي سيونس دونترينمون اللي كيديروهم اوبن كيديروهم اوفر وكاينين دي سيونس اللي كيديروهم فيرمي مي حنايا فيو اننا دي تكنيسيان في لو دومين دونك كانت عندنا لا بوسيبيليتي باش نحضروا با مال دو سيونس وسورتو ليفربول كانوا جاو تريناو عندنا في لي تيران ديالنا فين كنترينيو دونك جاو داروا الكامب عندنا في لي تيران ديالنا. دوكو كانت عندي لوبورتونيتي باش نحضر لهم في لا بريباراسيون ديال لا كوب دو موند اللي هي نيت اللي داو ربحوا لا فينال كونتر فلامينغو. داكور. دونك سيتي اون اكسبيريونس اللي كي ما ماركي بوكو هاد ليكسبيريونس باسكو حضرت لي زونترينمون ديالهم شفت لو ستاف j'ai même partagé avec quelques membres de le staff quelques minutes معاهم و quelques échanges donc c'était une expérience اللي تبقى حتى م'a marqué beaucoup. كنتي سوبورتر نيت ديال ليفربول افون ولا وي كنتي سي سوبورتر نيت ديال ليفربول؟ تري بيان. انا اي فرقه كانت كتلبس لو روج كنت عندي معاها. كنت باقي صغير كنت كناخذ لي مايو ديال كاع لي زيكيب اللي كيلبسوا لو روج منهم ليفربول. Ah ben, c'est bien, quand Liverpool, bien sûr, quand c'est toujours une grande équipe. Je connais avec qui tu as eu plus de les joueurs اللي قربتي ليه اللي هضرتي معاهم في لي جوار، واش هضرتي مع شي واحد فيهم نيت؟ Non, les joueurs, non. Les joueurs, ما كانش عندنا la possibilité, mais les entraîneurs, oui. Les entraîneurs, j'ai partagé avec quelques membres de le staff. Les joueurs كان ديمبélé عثمان هو اللي كان جا دار هنايا la rééducation ديالو la réathlétisation où j'ai partagé avec lui quelques minutes. دوينا على le traitement comment ça se passe دوينا على le mode d'entraînement le mode de vie ديالو كيفاش كيعيشوا. Justement. Bah, je viens de savoir que tu es Youssef Reis. Il faut savoir que Youssef est un grand Barçaoui. Ouais, je suis Barçaoui. واد ديمبélé هذا ما تهضرش معاه يجمع راسو شويه، هادشي راه مازال ما شفنا والو. يدخل بليسي يدخل شنو سي كوا سون بروبليم؟ Son problème c'est son mode de vie. ديمبélé كان عنده واحد لو مود دو في اللي صعيب بزاف لانه كان كيلعب لي جو فيديو كان كيبقى يسهر بزاف. داكور. Il était accro لذاك لو جو بابجي دونك كان كيبقى سهران حتى الصباح 5h du matin 6h du matin كيمشي ديريكتومون لونترينمون. Du coup c'était très compliqué pour lui. عاد داك لو شونجمون ما بين le mode d'entraînement ما بين l'Allemagne وما بين l'Espagne حتى هو كان عنده واحد l'impact sur les blessures ديالو. Donc il a mal géré ديك la transition من دورتموند لبرشلونة plus l'hygiène de vie ديالو دونك كيف قلنا ما كينعش مزيان ما كانش كياكل مزيان. Du coup كانت لا بليسور ديما تابعاه وسورتو كانوا عنده لي بليسور musculaires donc ouais exactement ouais c'est pas le fait de jouer c'est le fait de bien sûr de veiller très tard le soir تبقى سهران حتى exactement donc ما كانش عنده لا ريكوبيراسيون مزيانه. Du coup c'était tout à fait normal باش يكون عنده دي بليسور. واش دابا وعام بهذه القضيه هذه ولا مازال؟ حيت دابا
c'est vraiment une déception hein, côté Barça. كيفاش يكون Bien par sûr. exemple un joueur les professionnels اللي qui rejoint une grande équipe اللي هي البارسا وما مدخلش في راسو هذه القضيه هذه c'est un manque de maturité. Exactement, c'est un manque de maturité. ومنين جا هو هنايا الاسبيطار il a passé je crois 2 mois. دونك اه هنا حاولوا انهم يوعيو بلامبورطونس ديال ليجين دو في وداكشي. apparemment il a changé de comportement. les écoles اللي كيوصلوا من برشلونة انه مم. بدل لو مود دو في ديالو ولا كينعس مزيان ولا كياكل مزيان. دونك كنشوفوا من هنا من بعد عاد غادي تبان ouais لينا ouais واش ouais فريمون il a tiré des leçons ouais ولا لا. وهذا la reprise هذا l'arrêt je pense ça ouais il lui a été bénéfique. وي نورمالمون هو راه دار لوبيراسيون حيت ابخي لو بروتوكول فاش جا هنا عاوتاني اه تبليصا. وي سي داكشي اللي شفنا اه فيه بان مي القضيه شويه. مي مم. فينالمون حيت هو كانت عنده واحد لا بليسيور شويه تري سبيسيال مشى مم. دار لوبيراسيون دارها في لا فنلند اه ودابا كمل لو بروتوكول ديالو جو كخوا il va intégrer le groupe prochainement مع اف سي برشلونة. ان شاء الله. الوغ عاوتاني نقولوا الاخوان اللي معنا اليوم عاوتاني غادي نديروا واحد 5 دقائق دونتروتيان ديريكت مع يوسف ومن بعد نرجعوا لي كيسيون ديالكم. دونك بقاو معنا بوزي فو كيسيون. ها هو يوسف ها هو معنا غير حنا لو طون تاعنا باش de lui poser quelques questions et savoir un peu نعرفوا un peu plus sur sa vie ou qu'est-ce que ça représente pour lui شي حويجات اللي بون شفنا هذه القضيه هذه قال لك كان هو مول البالون دونك صافي دزناها ياك Ouais, يا يوسف tu approuves ouais, ouais, c'est ça. من ياك. الصغر كانت عزيز عليه لو فوتبول. داكور الوغ بغيت نعرف اشنا هو لابور ديال هاد الناس في الحياه ديال يوسف لامبورطون سي On dit لابور c'est ديالهم. on dit c'est ma mère كلشي بالنسبة ليا. أنا كنعرف لي بارون كيكون عندهم واحد لو رول في الكارير ديالك كاملة وفي حياتك كلها. دونك ما ميغ عاونتني بزاف في الكارير ديالي وفي الباركور ديالي. كانت ديما ان سوتيان انكونديسيونيل ديما معايا ديما كتعاونني. دونك الله يخليها ليا. الله كنبغي يخليها نوجه لها ليك. تحية. راه كتفرج في اللايف دابا كنبغي نوجه لها تحية. توت لا فامي مجموعه طون ميو الحمد لله. ونقول لها حتى حنا نقولوا لها تبارك الله تبارك الله على سي يوسف الله يوفقه حيت فريمون كما قلنا في الاول كاين شي شبان دي جون اللي تيخدموا في صمت وتيخدموا مزيان وغاديين بشويه بشويه كيما الفرنساويه دوسمون مي سيغمون وغاديين. سي فري كو لي بروجيكتور ما مباركينش فيهم طون ميو بارفوا سي بيان حتى الواحد يختار ويكون ضابط المسائل دو ا زد وان شاء الله مازال لافنيغ est devant toi و سي بيان. اشنو هي l'importance d'avoir justement des parents qui accompagnent هاد ماك لي زونفون في ان شوا دو في. بغيتي تعزل انت كما قلتي لي درتي لا بروميير اني من بعد قلبتي كل شيء كون كان عندك دي بارون اللي غيقول لك لا خصك تكمل قرايتك كيفاش كانت غتكون الحياه وي ديال سي يوسف؟ فري. انا الحمد لله لي بارون ديالي كانوا عطاوني داك لو سونس دو ريسبونسابيلتي من صغري وديما معاونيني. اي اكسيون ولا اي ديسيزيون كنت كناخذها كانوا كيعاونوني فيها. دونك الحمد لله. اهم حاجه هي يكونوا لي بارون قراب لولادهم ويعرفوا انهم يربيوهم مزيان سور دي بون باز. هي اهم حاجه. اكزاكت. الوغ غنعطيو كل واحد حقه. هذا الحاج الله اه يخلي ليا وحتى الله يخليك. هو هذا سي مون بير الله يخلي ليا حتى هو. آه. حتى هو كان عنده ان رول تري امبورطون في هادشي اللي وصلت ليه. مهم. حتى هو ديما كان معاوني واش وديما كان سبورتيف سوتيان. كان فوتبولور كان يزال شي فرقه ولا كومون؟ أه، كان سبورتيف مي ما لعبش زعما في لو سيفيل ولا شي حاجه مي آه. كان عزيز عليه لو سبور. واش هو سي لوي كي انفلونسي اللون الخضر ولا الاحمر؟ أه، نو نو هو إلي نوتر. هو مع الرابحه مازال ما ميغ وداديه. ياك. حاجه وداديه داكور من ديكلاري صغري. ديكلاري. وداديه. ايوا الحمد لله الحمد لله عليكم والحمد لله على الباركور ديالك وعلى هاد ليسبري ديال دو فامي اللي زعما اللي كي انتور ان جون بحالك واللي عاونوا في لا كارير هذه. هاد اخوان هادو هادو سي مي فخيغ. خويا الكبير اييه. اسماعيل ومون بتي فخيغ امين. اه حتى هما الصراحه عاونوني بزاف باسكو انا الكارير ديالي كانوا فيها دي او دي با. اه وديما كنت كنلقاهم اكوتي دو موا في كاع لي با ديالي وكاع لي مومون ديفيسيل. شنو هما لي غران مومون ديفيسيل اللي دزتي منهم مع يوسف؟
حيت انا في الباساج ديالي ولا في لو باركور ديالي ديما كنكون مثلا كنكون خدام مثلا مع اون ايكيب ولا شي حاجه ان سيغتان مومون Bien sûr. كتجلس دونك Ouais. كتلقى راسك سون ايكيب ولا شي حاجه دونك كتلقى لا فامي هما اللي كتلقاهم قراب كيعاونوك كي موتيفيوك باش انك تكمل في لو باركور ديالك وفي باش انك توصل لداكشي اللي بغيتي دونك سيتي Ouais. سا ديما كنت كنلقى مي فخير ومي بارون ديما كيعاونوني والحمد لله كلهم لا ميم كولور ولا شفت شي واحد لابس فيهم الخضر؟ آه نو مي دو فخير رجاويين بجوجهم رجاويين فوالا. دونك ديما حنا عندنا الديربي من الصغر ديما عندنا الديربي ديما عندكم l'animation في الدار. ديما مون اه فخير ouais. ديما كنت كنمشي انا وياه لو ستاد كنمشيو نتفرجوا في لي ماتش ديال Ouais. الديربي فاش كنا صغار كنا كنمشيو اونصومبل اه. ابخي ملي كبرنا كل واحد ولا كيمشي يتفرج هو يدخل مع الرجاء ندخل مع الوداد تا نهار الديربي تتفرقوا كل واحد يمشي بلاصه. بيان سور من الصغر في الصغر كنا كنمشيو اونصومبل اه. كعرف افون في الديربي وداكشي كانوا كيجلسوا اه لي بيان سور. دو مخلط في اه ستاد دونور اكزاكتومون. كيف عارف مي ابخي راك عارف ولات Ouais. اون بارتي ديال الوداد اون بارتي ديال الرجاء دونك سيتي ديفيسيل باش نجلسوا انصومبل Ouais هو كان d'accord. كيمشي يجلس بلاصه الرجاء وانا بلاصه الوداد Et هو كي تكون l'ambiance في الدار في لو روتور. ديما واحد ناشط وديما واحد كاعي راك عارف مي بون سيتي بيان ديك كيف لومبيونس فاميليال كتكون زوينه كيف كانت l'ambiance لو ديرني ديربي كي كانت l'ambiance في الدار؟ ما كنتش تما كنت هنايا هو فقاطع من بعيد واقيلا غتكون عشتي شي. هو مو فخير غير ما نعس واقيلا شي دو جور ما نعس هو سيدي شوف هذا هو سي سكو نيم في الفوتبول سي جوستومون هذا كما تنقولوا تشد فيا نشد داك لو فيك كوكتيل ايموسيونيل حتى داك الشيء اللي هو كاين لو داك الشيء اللي فوتبول فيه كاين بزاف ديال لي زيموسيون داك الشيء اللي كاين الوغ نبقى نوريك دي فوتو طون زون طون كما قلتي لي هذه سا سي تا بروميير ايكيب ديال ليسي ليوتي ليوتي اللي كنتي هذا سي وي تا سي بروميير سا اكسبيريونس دو كوتش. يوسف وي يوسف alors Hamza voilà ça c'est le fils de Hamidou قال لك يوسف je dois perdre 15 kilos aide-moi aide-moi. مرحبا حمزه مرحبا انا بك بتسنى بليزير انا مون نقول لي فخير انا نقول لي بعدك حاجه حمزه اغيت المهم ميمي اغيت ميمي يا بخي اون بارلي. وي هذه اول حاجه الوغ غير باش تعرف بان حمزه تبارك الله عليه سي لوي كي مو غيد ا ديستانس هو اللي تعطيني لي كونساي تكنيك ديال تو سكي في انستغرام اي جو لو ريميرسي ا شاك فوا هو اللي تنطلع في D'ailleurs, جينيريك il تا fait هو un très bon travail avec مع Shabab مع Mohamedia. الشباب تبارك الله عليه Ouais, تبارك الله عليه. تبارك الله ولكن عليك bonne continuation. جو لي برومي غنولي نطلعوا في جينيريك في لافان غنديما ندير في جينيريك كورديناسيون حمزه. الوغ غادي نزيد مازال في فوتو هاد لا فوتو هادي qu'est-ce qu'elle Ah oui, représente pour toi? Hadi contre Sorato, c'est le Hein? meilleur coach du monde. Donc, deux fois champion du monde avec le Brésil. Mhm. Et هو اللي لعب واش شفتو داك لو ماتش في دبي le واش tournoi c'est lui international. qui a entraîné avec le grand footballeur le grand joueur de football futsal avec le brésilien سميتو هذاك Falcao. مشات لي فالكاو كان انترينور Ouais, ديالو. ouais, c'est ça. داكور. Ouais. وانت حضرتي شي ماتش ديال هذاك لو جوار هذاك حضرتي ليه فالكاو اه العام اللي قبل من انا لعبت 2015 في لو مهم. تورنوا هو 2014 كان في الميم ايكيب اللي كنت فيها انايا او داكور. ال- العام اللي وراه جيت انايا ديك الساعه اه هو صافي كان كبر في لاج سي في الفان بيان كارير سور. ديالو صافي ما بقاش لعب اه مي جي جوي كونتر ريكاردينيو اي كونتر دوطخ جوور اه اللي كانوا زعما في التوب 10 ديال ouais. لو موند دو فوتسال D'accord. Alors, justement, le دونك futsal, oui, oui, vas-y, vas-y. دونك هاد لا فوتو حتى هي سي اون فوتو سبيسيال كانت قبل من لو ماتش اللي لعبنا في الكارت فينال سيتي مون انيفرسير وكيف قلت لك ربحنا ان ماتش افيك واحد ريمونتادا اللي غتبقى هيستوريك Magnifique. Et ouais, ça, c'est une photo donc elle est bien archivée. خازنها مزيان. وي بيان سور ما حنا تنهضروا في فوتسال الانجاز ديال الفريق الوطني المغربي كان ديال الفوتسال في العيون اللي كانت ربحات لا كاليفيكاسيون. شنو encore صديق لو تيران الخدمه مازال اللي خصها دار au niveau du futsal هنا في المغرب. Sachant que qu'il y الفوتسال في a un المغرب technicien تبارك الله عليه اللي هو دقيق تا هو تبارك الله عليه اللي vraiment il fait de l'excellent travail. Donc وي moi بيان je parle سور d'abord au niveau des clubs, au niveau de l'intérêt du futsal.
malheureusement le futsal في المغرب باقي معطل بزاف parce que les clubs ما غاديينش la même vitesse ديال la fédération. L'équipe nationale, c'est vrai qu'il y a un très bon travail اللي كيديروا هشام دكيك اللي je le félicite pour le travail اللي كيدير وديجا راه شفنا les résultats 2 fois champion d'Afrique la qualification la Coupe du Monde pour la 3e fois donc il y a un travail derrière mais les clubs ما غاديينش في la même philosophie ou la même vision les clubs كتلقاهم ما عاطينش une importance le futsal كاينين quelques exceptions قلال بحال الفتح السطاتي بحال quelques équipes ديال قنيطرة اللي هي كتعتبر يعني لا فيل اللي فيها بزاف ديال لي زيكيب ديال الفوتسال ولكن مالوغوزمون باقي ما شفناش داك لا ستركتور ديال لي كلوب باقي ما كاينينش لي كاتيجوري يلاه كتلقى لي كلوب عندهم غير لي سينيور غير لا بروميير ايكيب ما كتلقاش لي جونيور ما كتلقاش لي كادي اي بورتون الفوتسال خصو يبدا من لا باز كتبدا من الاج دو 6 بحال مثلا نعطيك اكزومبل البرازيل علاش البرازيل متفوقين في الفوتسال ومتفوقين في فوت 11 كتلقى عندهم les jeunes qui doivent un passage obligatoire في le futsal من 6 ans حتى ل 12 ans وفي هذيك البيريود تما فين لي كوتش كيديروا ليفالواسيون ديال لي جوار وكيشوفوا واش غادي يقدر يكمل في لو فوتسال بروفيسيونيل او لا يمشي لو فوت 11 d'accord donc futsal est la première école. Exactement, c'est la première école, c'est la base, c'est les fondamentaux, les principes fondamentaux de le foot. Donc les Brésiliens qui dozo le passage كاملين sans exception. شفت لي فيديو ديالهم راه فاش كنشوف فوالا كنشوفوا لي فيديو ديال الجوار كاملين دازو في الفوتسال. دونك من 6 ans حتى ل 12 ans كيديروا ديك لا فورماسيون ديالهم ديال لا باز كياخذوا لي برينسيپ فوندامونتو ديال لو فوت ولو فوتسال من بعد كيعطيهم لورينتاسيون يا اما كيكملوا في لو فوتسال يا اما كيكملوا في لو فوت 11. حنا في المغرب ما عندناش لي زيكول ديال الفوتسال ما كاينينش ما كاين حتى شي ايكول كاينين كيلكو زيكيب اللي عندهم لي جونيور وريسامون شفنا ليكيب ناسيونال ديال لي جونيور يلاه دابا شي 4 ولا 5 باش دارت ليكيب ناسيونال ديال لي جونيور مي في لي كلوب ما كاينش كتلقى غير لا بروميير ايكيب اون بليس لي غران كلوب ديالنا في المغرب ما عندهمش لا سيكسيون فوتسال كاع لي كلوب الكبار ما عندهمش ابسونت او نيفو ديال في دوحه كومون سا سباس واش كاين نيت هذا لانتيغي بور لو فوتسال ولا لا سي في الدوحه كاين لو فوتسال مي بيان سور ماشي بحال لو فوت 11 كاين لو فوتسال وديجا كانوا دازو دي ماروكان هنايا كان ان ماروكان من طنجي بالنعيم اللي هو parmi les meilleurs joueurs اللي دازو في ليستوار ديال لو فوتسال ماروكان كان احترف في الاسبان لعب في لي غران كلوب جا دوز هنايا تقريبا شي 8 ans دونك دار ان بون باركور هنا مع كيلكو زيكيب منهم جو كخوا الغرافه والريان كان ان اوتر كوتش عادل حتى هو كان دوز هنايا شي 4 ans كان دا معاهم لو شامبيونا كان ان اوتر كوتش مشات لي سميتو المهم كانوا دازو شي 4 ولا ديال 5 ديال لي كوتش اللي ايزون ماركي ليستوار ديال الفوتسال هنايا في قطر دونك حتى لو فوتسال كاين هنايا كاين في قطر بارابور المغرب اللي بيان ديفلوبي هنايا تري بيان الوغ غنوقفوا عاوتاني نرجعوا لي كيسيون ديال الاخوان اللي معانا on va y aller alors faute de salle bien sûr ça c'est coach العسلي كيدير les salles تاهما font défaut donc c'est vrai que s'il n'y a pas de salle, il n'y a pas de futsal. Alors, Kane. Oui, c'est vrai. Jebran, par exemple, effectivement, Jebran, c'est un joueur de futsal qui a performé, number one. La preuve, tous les joueurs d'El Botola, l'idée au futsal, mzianin. Oui, c'est vrai que la technique مزيانه كبيره زعما كان لي جوار ديال الفوتسال الدراري كلهم اللي دازوا في الفوتسال عطاو دو بون ريزولتا في الفوتبول 11. Souhail nous dit que c'est mal médiatisé. Le futsal est mal médiatisé. Youssef, modèle de coach passionnel. Youssef, modèle de moderne coach. Youssef, c'est un ami. Et Hamza, c'est un ami aussi. Voilà. Merci. سبق لك 15 كيلو عاد قال لك سي مون امي قال لك aide-moi pour perdre 15 كيلو صافي عقنا Youssef regarde le match avec moi au stade à domicile à l'extérieur. Ça c'est Younes. Ah oui, Younes, c'est mon frère. Ah d'accord. Avec moi au stade à domicile à l'extérieur. ديما راجع الحاج دونك انت قلت لنا القضيه وقال لك الحاج ديما راجع.
قال لك انا رجاوي ساسي ابو اسماعيل سلام سي ذهبي تورنادو يوسف passe le bonjour à Youssef Youssef toujours au top que pensez-vous justement de la Coupe du Monde c'était ma prochaine question et des préparatifs de la Coupe du Monde حنا نرجعوا لهم la préparation invisible qui fait la différence entre le joueur amateur et un joueur professionnel la Saha manque de Saha oui ça aussi Youssef devrait rejoindre le staff du Wydad. Frérot Youssef, ça fait plaisir de te voir avec Simola. Ça, c'est Hamza. David Youssef, meilleur préparateur au Maroc. Ali Mejloun, explique-nous, d'après toi, pourquoi l'environnement technique national se caractérise par l'instabilité technique, mis à part le FUS. Raconte-nous ton vécu par rapport à ce sujet. Ça, c'est Ali. Mathieu Dembélé, grand joueur de FIFA aussi, ça fait. Donc, la question est avant de passer la Coupe du Monde. Pourquoi l'environnement technique national se caractérise par l'instabilité technique, mis à part le FUS? Bon, c'est question le choix des dirigeants في المغرب ما عندناش la stabilité technique هذه معروفة في الفوتبول الماروكان. C'est rare فاش كنلقاو un staff technique ou une équipe qui a un projet à long terme. La majorité des équipes في المغرب كيكونوا exigeants في les résultats, du coup ما كتكونش la stabilité كيبغيو le court terme. Ouais. Donc c'est Immédiat. pour ça ما كنلقاوش voilà l'immédiat. Donc ما كنلقاوش la stabilité à part le projet ديال le FUS اللي كان un vrai projet وشفنا ان وليد الركراكي il a fait un excellent travail avec le FUS parce que كان un projet وتعطاتو الصلاحيات وكانت la stabilité وفينالمون راه شفنا les résultats Donc نتمناو ان لي ديريجون ماروكان حتى هما يتبعوا لو موديل ديال لو فيس وتكون اون ستابيليتي سور لو بلان تكنيك باش حيت سيغمون فاش كتكون لا ستابيليتي سور لو بلان تكنيك سيغمون كيكون لو روندمون كتكون لو ريزولتا il est là donc غادي يكون le FUS c'est un modèle quand même c'est un exemple assez spécial parce que bon c'est vrai qu'il ما كايناش ديك la pression ديال البوبليك كان un public comme مهم c'est un public ولكن pour les autres grands clubs est-ce que c'est possible c'est-à-dire واحد bon résultat شفنا شنو وقع ces dernières années في les deux grands clubs الوداد والرجاء changement fréquent d'entraîneur المسألة هذه ça c'est ça aussi la pression ديال الجمهور شوية C'est vrai, les grands clubs كتكون la pression terrible surtout الوداد والرجاء صعيب الوداد والرجاء كتخسر غير ماتش واحد ولا جوج كتبدا تسمع il faut virer l'entraîneur il faut virer le staff technique ولكن ça reste حتى لو شوا ديال les dirigeants حتى هو des fois ما كيكونش un bon choix normalement فاش غادي تجيب un bon projet وتحط les bonnes personnes راه sûrement غادي تكون غادي يكون لو ترافاي وغادي تكون لو روندمون وغادي تكون لو ريزولتا وبالتالي غادي تكون لا ستابيليتي دونك لو شوا او ديبي ما كيكونش اديكوا ولا ما كيكونش مزيان تري بيان وما تكونش لا كلارتي اشنو بغينا نديرو جبت هذا لونترينور غنخدم معاه واحد 3 سنين ما غيكونوش هذا ما غيكونش لي ريزولتا غيكون هادي غيكون ديك سا اوسي دونك ما كاينش ان بروجي اكزاكت سكينه ميور طونطون دو موند نشوفوك ان شاء الله في اون غروند ايكيب ايوا الحمد لله حنا شفنا دابا هنا شفنا معايا في اللايف انستغرام ونطمئن ان شاء الله اون غروند ايكيب الوغ تكملوا في لي فوتو لا là c'est Franck Dufort c'est mon premier parrain في lycée Lyoté هو اللي عطاني la possibilité باش نكوتشي l'équipe ديال lycée Lyoté donc c'est quelqu'un qui a marqué ma carrière donc معاه بديت les premiers pas ديالي في le monde de coaching دونك كيف قلت لك كانت لا بروميير اكسبيريونس في ليسي ليوتي ليسي ليوتي كان عندهم لانفراستركتور كان عندهم لي مويان الماتيريال دونك كانوا لي كونديسيون فافورابل بور لو ترافاي والحمد لله درت معاهم ان بون باركور تقريبا خدمت معاهم 2 زون في هذيك 2 زون كنا كنلعبوا في ان شامبيونا ريجيونال وجي جوي كونتر الوداد الرجاء ديك ودرنا دي بون ريزولتا تما وهي فاش خديت لا ديسيزيون باش انني نكمل في لو موند ديال لو فوتبول ولو كوتشين Très bien. Alors, كيف داز الكونتاكت جوستومون واش سي توا كي بروبوزي تي سيرفيس انت اللي مشيتي عندهم ولا هما اللي جاو عندك كيفاش طرا الكونتاكت عرفتي ياك مراد غادي نقول لك واحد لو تروك تري سبيسيال انا في الكارير ديالي كامله سون اكسبسيون لي بوست اللي خدمتهم كاملين تبروبوزاو عليا سون اكسبسيون ça veut dire انا
انا لي بوست اللي كنمشي كنبوستولي لهم ما كيجيبش والله، ولكن لي بوست كاملين اللي خدمت كاملين سون اكسبسيون جو جور سون اكسبسيون كاملين ils m'ont contacté فوالا كاين هاد لو بوست واش تمشي تخدم. لا ميم آه. شوز لي سيليوتي لا بروميير اكسبيريونس كان عندي ان كونتاكت افيك لي فرير كوتايا اللي آه. كنبغي نوجه لهم تحيه من هنايا. ايوب كوتايا ويونس كوتايا اللي حتى هما ولاد الوداد. يونس كان لونترينور دي غارديان ديال الوداد، وايوب كوتايا كان بريباراتور فيزيك مع لي جون. دونك هما بجوجهم كي مون كونتاكتي باسكو هما كانوا ديجا خدامين في واحد لو بروجي تما في لي سيليوتي، ومنين كان داك لو بوزوان ils m'ont contacté بويسك ايوب كان كيقرا معايا في ليكول نورمال سوبيريور وكان عارفني باسيوني بار لو فوت. قال لي فوالا راه كاين واحد لو بوست واش تمشي تدوز لونتروتيان. فوالا مشيت دوزت لونتروتيان افيك فرانك دوفور وكان معاه فييرا اللي Mhm. جورفان Ah, فييرا اللي كان ah, هو d'accord. هو Oui, هو effectivement. هو لو بريزيدون دونور à l'époque. Mhm. دونك دوزت لونتروتيان داز مزيان وابخي درت معاهم تقريبا 2 ans في لي سيليوتي و سيتي اون اكسبيريونس اللي حتى هي غادا تبقى très marquante في الكارير ديالي. Jorvan Vieira, à qui on passe un grand bonjour parce que c'était زعما كي باساج هنا خلى واحد الصدى مزيان هنا في المغرب والباساج ديالو سورتو في المغرب. الوغ يوسف غادي تبقى معايا اوكي غادي نكملوا في لي كيسيون. جو فولي جوست بريزونتي quelqu'un. Alors ما بقى معايا. J'espère que je vais trouver la photo très rapidement. Alors. المهم مشات ما كايناش قريبه. جو تفهم سي بتيت با غاف سوربريز. سي با غراف. حنا غادي نكملوا سي با غاف. في لي فوتو ديالك. دونك فوالا لي سيليوتي بروميير اوكازيون مع هاد الفريقه هادي. واش عاقل على لي جوار ديالك؟ لي جوور كان معايا ان جوور اللي دار اللي الى جوور بروفيسيونيل كان عمر ديوب، وكنت انا اللي مشيت معاه في لا سيناتور. الى سيني في لو راجا دونك لو جور ديال لا سيناتور انا اللي مشيت معاه. داكور. كي دوطخ من هادو اللي لعب كيل اج؟ à l'âge de 18 ans. تبارك الله. 18 ans. مم. دونك كان كيلعب معنا تما في السيليوتي، لعب في الرجاء، ابخي لعب في الكاك، من بعد لعب في ليكيب ناسيونال ديال لا غيني، مم. ولعب في سان تيتيان جو كوا. المهم تبارك الله. وباقي اكطوالمون يجو اونكور en France. Vous êtes en contact مازال؟ دونك سي داكور يلا داكور. صيفط لي ان ميساج دابا تقريبا شي 2 mois. تيخدم معاك مازال؟ عنده اون اوكازيون باش يخدم معاك باش بور te demander tes non non services là? Jamais. non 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 jamais. D'accord. Alors bon, c'était bien. Donc مزيان القضيه هذه ديال لي سيليوتي وديال لي بروميير responsabilités. هذا فوتو هذه. Alors je vais essayer de l'agrandir ولكن malheureusement ما هادي غاتشوفوش لا دوزيام بيرسون. هنا اللي حداك هنا on va la voir. ouais. Alors Ouais, donc هذا سي مصطفى الصويب، اكس انترناسيونال واكس رجاوي، لعب في الرجاء في لي زاني 80، وهو لو بروميير كوتش اللي خدمت معاه اسيستون في عمان، في الدوري العماني للمحترفين. دونك سيتي en 2016 juste après l'expérience ديال دبي ديال الفوتسال. il m'a contacté. كان هو ان اوتر كوتش اللي هو يوسف بوخريس اللي حتى هو كنبغي نوجه ليه تحيه من هنا، هو اللي دار لينا لو كونتاكت. تلاقينا وعجبو لو بروفيل ديالي، وابخي مشيت خدمت معاه في اون سيزون في الدوري العماني المحترفين، وكانت اكسبيريونس صراحه اللي حتى هي زوينه بزاف، اللي ما عمرني ما غادي ننساها. شنو qu'est-ce que tu retiens de justement de particulier في هذه الاكسبيريونس هذيك يوسف؟ بون اول حاجه كيف قلت لك هذه هو لو بروميير كوتش اللي خدمت معاه ادجوان، استفدت منه بزاف د الحوايج اون طونك بيرسون اون طونك بروفيسيونيل. صراحه سي كيلكان دو تري كومبيتون. ليكسبيريونس كانت شويه صعيبه باسكو كنا خدمنا في اون ايكيب اللي يلاه طلعت من دوزيام ديفيزيون البروميير ديفيزيون ديال عمان. كيف كتعرف كاع لي زيكيب اللي كيطلعوا كتكون ديك لا بروميير سيزون كتكون ان بو ديفيسيل. درنا ان بون ستاج دو بريباراسيون، وفي لي 3 بروميير ماتش هادو ما عمرهم ما يتنساو ليا حتى هما، باغمي لي ماتش اللي غادي يبقاو عندي في لا ميموار. لي 3 بروميير ماتش لعبناهم في تقريبا 9 جور، كنا كنلعبوا شاك 3 جور كنلعبوا ان ماتش في لا بروغراماسيون ديال لي 3 ماتش ديال لا ليغ. بروميير ماتش لعبنا على الاكستيريور
لعبناه من غير لي بروفيسيونيل، كانوا ناقصين لي بروفيسيونيل باسكو يلاه جاو وما لي ديمارش ادمينستراتيف ما سالاوهمش، دوكو ما تكاليفياوش لي بروميي ماتش. دونك لعبنا سون لي بروفيسيونيل، ولعبنا لو بروميي ماتش à l'extérieur كونتر لو شامبيون، فرقه اللي سميتها العروبه، كانت هي من احسن الفرق تما في عمان. كنا رابحين في لو ماتش، رابحين في الدوزيام ميطون، جو كرو وقيلا 93 مينوت اون ماركي. بقات 10 مينوت الاخرى لو ماتش، ايزون ماركي ليغاليزاسيون، ولا ديرنيير مينوت بلوتو لا ديرنيير سكوند ils ont marqué le but واو. ديال la victoire. اه On a اه perdu 2-1. كانت عندنا 3 jours ديال la préparation pour le deuxième match. C'était un peu difficile, la défaite de la dernière minute كتكون شويه صعيبه، surtout مع le déplacement كنا مسافرين وداكشي. On a préparé le match, لعبنا le deuxième match، لعبنا à domicile. La même chose، كنا رابحين الماتش حتى la dernière minute. عاوتاني لا ميم شوز. لا ديرنيير مينوت الماتش الاول مع لو بوت مع لو كود سيفلي ما تلعبش لو كود اونفو، ما تلعبش ما تلعبش السونتر. دوزيام ماتش مع الصف ماركاو لينا البيت ديال التعادل، يلا لعبنا الكود اونفو ما يصفر عاوتاني تعادلنا. دونك مشاو لينا 5 بوين في لا ديرنيير مينوت، سيتي ان بو ديفيسيل. لو ترويزيام ماتش كان ان ماتش حتى هو اللي فريمون صعيب بزاف بزاف. لعبنا ان ماتش، لعبنا لو ديربي، كان ماتش تيران عامر في هذا لو تيرانيت اللي فيه لا فوتو. كان لو ديربي ديال واحد لا ريجيون في مسقط، وكان تيران تقريبا عامر. كان ماتش زوين. المهم لعبنا مزيان، بدينا في لو ماتش مزيان. بروميير ميطون رابحين ب 2-0 2-0. دخلنا الفيستير فرحانين، فوالا سي نوتر ماتش اليوم غادي نرجعوا هادي. بدينا الدوزيام ميطون، واحد لو جوور ان ديفونسور تبيرتوربا شويه، دار دي فوت، الفرقه رجعت للور. ايزون ماركي دو بوت متابعين اونشيني، دقيقه 71 دقيقه 73 2 مينوت ماركاو التعادل. بقات 15 مينوت، بقى لو ماتش دي با بحال هكا. لا ديرنيير سكوند جو تو جور مراد، لا ديرنيير سكوند ماركو علينا الباح، خسرنا لو ماتش. لا 3 ماتش كانوا تري ديفيسيل، ولكن كيف قلت لك حنا لعبنا سون بروفيسيونيل، فرقه يلاه طالعه من الدوزيام ديفيزيون، دونك سيتي ان بو ديفيسيل. Mais après, juste après le quatrième match, on a gagné 3-1. Après, بقينا غاديين step by step. Donc, هاد l'expérience غادا تبقى unique اللي ما عمرني ما غادي ننساها. Vraiment, c'était un passage les زوين بزاف. Ouais, 3 matchs de suite, c'est quand même, c'est vrai que c'est considérable. ما تقدرش ما تعقلش على هاد المسألة هذه. Bien sûr, surtout تقريبا كيف قلت لك même pas 7 jours, une semaine لعبنا les 3 matchs. Alors, نعطيو عاوتاني quelques questions il a brité Youssef. Alors, Youssef a vécu une très belle expérience en tant qu'entraîneur contre le CAC et le public de Hlala. Ça, c'est Younes. دوينا على هذا الماتش، دوينا على هذا الماتش، بقى هيستوريك هذاك لو ماتش، عمر ما تنسى ليا. Alors, FC Marokis, vamos, 5 ballons. Vamos, ça c'est dit. Bravo, ça c'est Nara. Allez Youssef, ça c'est Mouad Husni. عندي اقتراح السي مراد، دير شي حلقة تبقى لا فاز ديالك واخا. المهم لكل واحد واخا سيدي، مرحبا بك بليزير. مريم لو كومبيتون، الله يوفق. بون كونتينياسيون فريرو. بونسوار لي زامي. تحية اللي بطل ديالنا، الناس اللي كنحبوهم من القلب. سا سي محمد. فوالا. يوسف the special one. Thank you. جات معك هذه يوسف، ياك تا هذه كاينه. انا في الباركور ديالي فاش بديت في الاول في ليسي ليوتي كانوا كيعيطوا لي غوارديولا، باسكو بديت انا غوارديولا في لا ميم سيزون في هذاك الوقت. ديك الساعه يلاه بدا غوارديولا مع برشلونه، وكان كيلعب هو ديك لا تيكي تاكا، وحتى انا كانت عزيزه عليا برشلونه، وكنت كنتانسبيرا منه. كان عزيز عليا حتى انا داك لو جو ديال لي باس ولا بوسيسيون د لا بال، وكانوا كيعيطوا لي مي جوور غوارديولا.
Alors, ouais, c'est ce que confirme d'abord Younes Haraga, قال لك Youssef adore Guardiola. Donc, ها هو Ouais, قالها بلاصة. Espérons le voir ouais, au c'est Wydad, l'inspiration. Inch'Allah, mais première équipe, Inch'Allah. كل شيء باك الوداد. المهم. Un Inch'Allah. saluto da Italia a te Morad e il tuo ospite. Grazie mille Zaccaria, il mio ospite si chiama, come lo sai, Youssef Dahbi, è un gran allenatore. Grazie. Alors, Ada, Najm, bravo. Les opportunités pour les jeunes footballeurs, est-ce que ça vaut le coup? في الخليج. Les opportunités في الخليج, est-ce que ça vaut le coup? Ça, c'est NS. Oh, bien sûr, bien sûr. هنا في الخليج كاين les moyens, كاين les Hmm. conditions de travail مزيانين pour les joueurs professionnels. أي لاعب أي joueur professionnel آه، زعما مزيان لأنه يجي هنا الخليج باسكو كيف قلت لك كاين les conditions مزيانين. هضر لنا يوسف دابا على البريباراتيف ديال لا كوب دو موند. انا جي لوكازيون مشيت هذه واقيلا عام ونص عامين. شفت الاشغال كيفاش غاديين، شفت لي ستاد، شفت داكشي الحماق زعما C'est énorme. فريمون سي Ouais, انورم. c'est énorme. سي دي شانتيي نون ستوب. سي ليل ونهار، Ouais, دونك 3 فوا 8 ناس خدامين داكشي. ouais, انت دابا non-stop. اللي تماك واش تحس بهاد ليفولوسيون والديفلوبمون وهادشي اللي جايباه لا كوب دو موند؟ Bien sûr, bien sûr. كيف قلت لك هنا الخدمة كاينة 24 sur 24. لي غران شونتيي خدامين، كاينة ليفولوسيون. لي ستاد قربوا يكملوا، الاغلبيه ديالهم راه تقريبا كملوا. وانا جاي لو بليزير باش انني نفتتح دو تيران اللي واو. لعبت فيهم دي ماتش، دو تيران ديال لا كوب دو موند. واحد لو تيران سميتو ملعب البيت، ستاد ها. البيت، لعبنا فيه ان ماتش اميكال. لو بروميي ماتش اللي غادي تلعب فيه لعبنا فيه حنايا ليكيب ديالنا. ولو دوزيام ماتش سي ايدوكيشن سيتي ستاديوم. ستاديوم، حتى هو ملعب المدينه التعليميه. وما نكذبش عليك دوك لي دو تيران شي حاجه اللي انكرويابل، واش فريمون انكرويابل. هذا ماتش انوغورال؟ سا سي ماتش ان طون كونترينور ياك، ماشي مشيتو قصرتو C'est, فيه c'est, ولا؟ c'est, c'est pas un match officiel, اه. mais c'était le premier match اللي غادي يتلعب في ذاك لو تيران. كانت تري بيان. لو كوميتي ديال لورغانيزاسيون مع واحد الكوميتي من لا فيفا جاو ils ont assisté باش يشوفوا لو بروتوكول ديال لورغانيزاسيون، لو تيران، لا كاليتي ديال لو غازون، لا كاليتي ديال هذا الانفراستركتور، ça veut dire les dressing room اللي هو les vestiaires، tout ce qui est infrastructure. داروا ان اسي ديال داك لو ماتش ولعبنا فيهم لي دو ماتش. درنا حنايا الماتش الاول كنت مع واحد ليكيب سميتها الدفنه، دونك كنت مع لو ستاف تكنيك. ولو ماتش الثاني كنت مع الشمال القطري، اون جوي كونتر الخور. دونك دو ماتش في دو تيران، وحنا سيتي لو بروميير، وكانت اكسبيريونس صراحه زوينه بزاف. داكور. وكيف كومون تشوفوا انت دابا هذا الشيء هذا اللي وقع في قطر في دوحه؟ تهضروا على الرياضه بارابور ا سكي اكزيست ديجا في لو موند، سي كيل نيفو؟ او هنايا بصراحه الانفراستركتور سي توب، شي حاجه اللي مونديال. ديجا لي زيكيب كاملين اللي كيجيو هنايا كيقول لك الانفراستركتور سي توب، شي حاجه اللي ما كايناش في لوروب. انا نعطيك غير اكزومبل. انا جي واحد لا شونس اللي كنترينيو في دي تيران اللي ما كاينينش عند لي غروند زيكيب، منهم ليفربول فاش جاو ترينيو عندنا في لي تيران ديالنا. قال لك هاد لا كاليتي ديال لو غازون ولا ديال الانفراستركتور ما عندهمش هما ما كيترينيوش في هذاك لا تو فوا ابار كيلكو زيكيب لي قلال اللي فريمون عندهم ان كومبلكس كبير، عندهم 5 ولا 6 ديال لي تيران كيديروا مثلا chaque séance كيديروها في ان تيران. حيت لو بروبليم ديال لي بولوز ناتوريل فاش كتكون عندك غير اون سول بولوز ولا دو كتيبويزا افيك لو طون. دونك ضروري كيجي واحد الوقت كتاثر هذيك لا بولوز بلا براتيك. مي فاش كيكونوا عندك بليزيور بولوز كدير مثلا لا سيونس دوجوردي هنا، لا سيونس ديال الغد هنا، دونك كدير لو تور. دونك تقدر دوز اون سيزون ما تاثرش لا بولوز. وهادشي اللي كاين هنايا. هنا في قطر دونك كاين هاد لوبورتونيتي، لي زيكيب عندهم بزاف ديال لي تيران، دونك كيديروا داك لو تور على لي تيران. دونك في لي زونترينمون كيلعبوا في دي تيران اللي هما دو كاليتي. ولي ماتش بيان سور راه لي ستاد ديال لي ماتش راه سي شي حاجه لي توب.
Alors, justement, il paraît que bon, tout دابا كلشي مديور باش تقدر تشوف. سي لا بروميير فوا في ليستوار ديال لا كوب دو موند غتقدر تفرج في ثلاثه ديال لي ماتش في نهار واحد. تاخذ المترو تفرج Ouais, ماتش وتمشي لتيران اخر وزيد وزيد. exactement. من ابعد تيران لابعد تيران كاينه ساعه بالمترو. دونك يعني بوسيبل tu بوسيبل. peux tu peux assister les trois matchs حيت غادي يكونوا trois matchs par journée. Donc كاينه la possibilité باش انك تفرج في les trois matchs en même temps. Exactement, exactement. Donc, c'est un grand moment que, Inch'Allah, que vous vous apprêtez à vivre. Tous les cadres marocains, les Aïchines, c'est-à-dire, bien sûr, si l'aventure se poursuit, il y a شي proposition أخرى ليكم باش نمشيو. ولكن ما نظنش صديق maintenant انا تنقول سي مو تنقول maintenant اللي غيعيش شي كأس العالم في واحد البلاد ما غيقدرش يمشي قبل، غيمشي بوتيت من بعد حيت غيبغي C'est vrai, bien يحصلوا sûr, هذا bien sûr. الكوب. غتبغي تعيشها وانت اكتور وانت خدام معاهم sur le terrain, donc غادي تكون une expérience unique. وي الوغ نتمنى ان شاء الله نعيشوها ان شاء الله. شحال تقريبا ديال لي كادر ماروكان اللي كاينين دابا في قطر صدق دون الموند دو فوتبول؟ كاينين بزاف. موي صدق كاينين موين شحال تقريبا؟ غيكونوا سونتين. كاينين شاك كلوب كتلقى فيه دي كادر. شاك كلوب كتلقى فيه سورتو في لي جون باسكو افون كان حسن حرمة الله كان هو وي ديريكتور تكنيك هنايا وكانوا معاه دي كادر بزاف كانوا دي كادر ماروكان اللي كانوا هنا و ils ont laissé لي تراس ديالهم هنا دوكو بقات ديما عندنا ديك لا بون ريبوتاسيون ديال لو كادر ماروكان دوكو اي ايكيب كتلقى فيها دي كادر ماروكان سون اكسبسيون. حسن جوستومون حرمة الله اللي خلى دو بون امبرسيون تماك في قطر. وي بيان سور خلى لي تراس ديالو هنايا هو parmi les premiers اللي خدموا في لا ديريكسيون تكنيك ديال قطر و il a fait un bon travail. Ouais. Alors, comment tu expliques justement, حنا غندوزو منك لحرمة الله, comment tu expliques qu'il n'est pas pu réussir هنا au Maroc avec tout le bagage اللي عنده؟ في المغرب ما كايناش اون لوجيك في المغرب. كاين بزاف ديال لي فاكتور اكسترن اللي كيأثروا على الكارير ديال لي كوتش ماروكان ولا لي كادر ولا لي كومبيتونس ماروكان. حسن حرمة الله un grand monsieur, il a fait un très bon travail à l'étranger que ça soit هنايا في قطر ولا في الامارات. مالوغوزمون في المغرب ما تعطاشوش لا شونس ديالو كامله، ماشي غير هو بوحدو، كانوا بزاف ديال لي كادر اللي ما تعطاتهمش لوكازيون كامله ولا شونس كامله. في الرجاء راه بدا ان بروجي لي زوين مي فينالمون كان مشى لا ديريكسيون تكنيك ناسيونال فينالمون كان وقع ان بتي كونفلي وما كملش معاهم. سي دوماج. انت راك tu connais très très bien le football marocain راك. C'est dommage. C'est dommage parce que c'est. Ouais, c'est bien dommage. C'est un technicien dont on aurait pu profiter au niveau de l'expérience encore une fois. C'est bien dommage. C'est bien dommage. Radine, on va poursuivre en photo. Hadi, est-ce que ça te dit quelque chose? Ouais, Hadi fait un stage de formation كان في سلطنة عمان و j'ai eu mon diplôme وكنت major de promotion donc c'est une photo qui a marqué mon parcours. Alors c'est le diplôme. Ouais, c'est le diplôme, c'est la remise des diplômes. C'était difficile de décrocher le diplôme هذا يوسف؟ كان صعيب لك باش décrocher ولا؟ Non, c'était pas difficile parce que déjà le cursus ديالي قريت les sciences des activités physiques et sportives donc كان داك le passage من كان très très fluide كان ما كانش عندي un problème au niveau de la formation مع les fédérations donc ما لقيتش des difficultés الصراحة في le parcours. Très bien. غادي نزيدو هادي. هادي avec la Champions League أم الأذنين. La coupe aux grandes oreilles. Voilà. هادي c'est le rêve هادي الصراحة. أي واحد في لو دومين ديال لو فوت كيحلم انه يهز لا تشامبيونز ليغ كو سوا ديال لوروب ولا ديال لافريك ولا لا تشامبيونز ليغ سي لو ريف ديال اي واحد كو سوا دي جوور ولا دي كادر ولا دي كوتش دونك بور موا سي لو ريف هو لا تشامبيونز ليغ. Ouais. Alors نتمنى ان شاء الله ان جور. En parlant de Champions League, واش تبعتي شويه لافير ديال الوداد؟ Qu'est-ce que tu en penses?
شنو بالنسبه لك واش كاين دي شانس qu'est-ce que tu en penses de l'affaire en général هذه الهستوار هذه ديال الوداد ton club de cœur. انا ديجا داك لو ماتش حتى هو يبقى هيستوريك اللي ما عمري ما ننساه باسكو جيتي انفيتي في مع كان في رمضان Mhm. رمضان ديال العام اللي فات وواحد ان امي ا موا جو كرو كاين معنا في لو لايف يوسف الرايس اللي كنبغي نشكرو Oui, بزاف oui. il m'a invité للفطور ولو ماتش ديال لا فينال كنا جالسين طابل حتى جا عندي منير اوبري قال لي غادي تجي تدوز معايا في اللايف ديال الماتش نديرو الكومونتير ديال الماتش في لا راديو Mhm. دونك مشيت درت معاه لو كومونتير ديال D'accord. الماتش Bien. وكيف كيعرف الجميع راك عشنا داك الماتش بلي مومون ديفيسيل ديالو اللي الصراحه كيف كنقولوا تشمتنا في هذاك لو ماتش باسكو يوسف يوسف وي مشيتي على 90 وي دقيقة وبقيتي الليل كله. وي فوالا مشينا باش نتفرجوا زعما على اساس اننا ان شاء الله نهزوا ديك التيتر ونفرحوا اونصومبل مي مالوغوزمون بقينا الليله كامله كنتسناو الفار مات الفار مي فينالمون ليستواغ راه كلشي كيعرفها. Bien sûr. هادشي ما غريبش على الكلوب ديال الترجي لانه سي با لا بروميير فوا داروا Mhm. بزاف ديال الحوايج افون بحال داكشي ونتمناو ان الطاس تنصف في الوداد. باقين دي شونس لانه لافير دابا اون كور دو تريتمون نتمناو انها تعطي الوداد الحق ديالها اللي كتستاهلو ونشوفوا كيفاش غادي يحكموا من هنا لقدام ان شاء الله. واللي تيقول يوسف تيقول بان الوداد ديجا حققت واحد الانجاز اللي هو صدر كوز دو سو ماتش تخدات لا ديسيزيون باش يولي تلعبوا دي ماتش سور تيران فينال ان سول ماتش ما تظنش بان هذه ديجا صدر هذا سا سي اون غروند فيكتوار وكنا نقدروا ندوزوا لحاجه اخرى صدق نساو هذا العام هذا ونساو هادشي باسكو بون ديك الحلاوه ديال لا فيكتوار سور لو تيران ما كايناش. سي فغي الحلاوه ديال لا فيكتوار كيف قلتي هي سور لو تيران وتربح لو ماتش ديالك ولكن كلشي كيعرف لي سيركونستانس كو سوا ديال لو ماتش الي لي فوت داربيتراج لو ماتش روتور لي بروبليم او نيفو ديال لورغانيزاسيون لو Ouais, بروبليم ouais, ديال ouais. لو فار وكيف قلتي سي ديجا داك لو فيت ديال ان تبدل لو سيستيم ويولي تلعب الفينال ان سول ماتش راه ديجا اون فيكتوار pour الوداد و pour le football marocain. Exactement, exactement. Ça, c'est déjà une grande victoire qui m'a parce que ça a fait changer les choses. Alhamdoulilah. Maintenant, c'est-à-dire les responsables ont pris conscience que القضية ديال داكشي ديال الماتش aller-retour surtout ملي تطيح مع شي فراقي معلومين هذوك بلا ما فوالا نزادوا عليه. اكزاكتومون دونك خصنا ناخذ ديما لا ريفيرونس من لو فوتبول مونديال اللي هو لا تشامبيونز ليغ دوروب دونك نتانسبيراو منها واخا غير شويه وناخذ منهم كيفاش كيخدموا كومون سا سباس لابا. Très bien. Alors, غادي ندوز واحد la dernière partie des questions qui nous sont posées في هاد الليلة هادي. يوسف تحياتي ça c'est سامي ودادي. اوكي Alors جلال قال لك ولكن لو نيفو ديال قطر baissé تحياتي سامي. au football par rapport il y a 15 ans. Est-ce que tu es d'accord? Non, pas vraiment, mais avant c'est vrai كانت شويه لا كاليتي وداكشي ولكن دابا كاين لا كونكورونس كاين بزاف د الحوايج مي حتى دابا جو كرو كاين ان بون نيفو هنايا في قطر. Ouais. Alors Samira قالت لك Guérard قالت لك pourquoi on ne donne pas l'occasion à nos jeunes entraîneurs dans nos clubs marocains surtout les équipes seniors. Youssef, vous êtes un grand entraîneur, bonne continuation. ومريم Merci qui beaucoup. confirme قالت لك oui, c'est bien dommage. Ouais, c'est dommage. Alors عبد الغفور قال لك تحياتي خويا دابي. سلام دابي, ça c'est Yacine. شكون فيهم هذا? C'est ton frère, c'est ton cousin, ton neveu? Je sais pas. Non, non, je le connais pas صراحة. Voilà. Donc عندي واحد الكاميرا ومن تنسالي ونقدمها لكم باسكو شتا جات الدوخه واحد انا نقدمها لكم دابا باش تفهموا pourquoi j'ai fait ce D'accord. geste. وراكم تتسمعوا. attendez غنوري خصني pas absolument que je vous la montre. Je vous la présente نقول لكم شكون اللي مكلف ها هي تتسمعوها ياك. Ouais. انا غنوريكم هاد المخرجه. اسمحوا لي هاد اون بتيت مينوت. وصافي ملي بغينا دابا غتمشي ما لقيناهاش. فوالا هذه هي لا رياليزاتريس ديال البرنامج.
يس. C'est vrai. شتا من الصباح هي بدات يدخل عليها راسها، شتا بدات تطلع تهبط، وليت خايف على الكليغاج وخايف على التليفون. سيدي هذه هي Ouais, je المخرجه comprends. ديال لي لايف انستغرام اللي تندير شاك سوار. Oui, C'est bien. petite virgule hein, pour nous. Hello mes chers amis, bonne chance cher ami Youssef. Voilà, allez Zido. Dabi ça va, ça c'est Yassine. Le niveau de Nadia Qatar bat, moi ça. Hello mes chers amis, bonne chance. Tac, tac. Alors Youssef, qu'est-ce qui pourrait, la maquinta, demain, Zakaria Gatine aussi, non, Gatine a dit. الوغ يوسف اشنو هما القضيه اللي ما تصدق لا كونديسيون اللي ما تقدرش تسمح فيها الا بغيتي تخصك الا تجي تخدم هنا في المغرب؟ شنو هو لا كونديسيون صدق لا شوز اللي ما تقدرش ما تقدرش تقول لا انا ديما ما نقدرش نجي، ولكن الا قلتوا لي هذه كاينه نجي كوميم؟ شنو هي الحاجه اللي هو لابد خصها تكون حاضر؟ Bon, أول حاجة أنا كتكنيسيان خاص يكونوا لي كونديسيون دو ترافاي فافورابل. تكون عندك لو ماتيريال، يكون عندك لانفراستركتور، لي تيران، لا سال فين غادي تريني، فين تقدر تخدم، باسكو فينالمون حنا كنخدموا سور لو تيران، دونك خصنا يكونوا عندنا لي كونديسيون مزيانين. وثاني حاجه واللي هي مهمه بزاف هي تكون عندك لا كارت بلونش، يعني ما يكونش عندك تدخل يعني من الناس اللي يبداو يدخلوا لك في لو ترافاي ديالك وفي لي شوا ديالك. دونك هادو هما جوج الحوايج بور موا اللي سون بريمورديال، شي حاجه اللي ما يمكنش ليا نتنازل عليها. Très bien. Alors, Youssef, moi j'étais vraiment ravi de faire ta connaissance. تعرفت عليك دابا وغادي ان شاء الله نتبعوك de plus en plus، والاخوان كلهم اللي كانوا معنا ce soir. Donc, راك شفتي l'interactivité. Pour rappeler الاخوان ولا les gens, les amis اللي تتعرف que tu connais, il y a possibilité de revoir le live هذا كامل sur ma chaîne YouTube msport.ma. Donc, l'enregistrement كاين. Donc, Smito, pour voir un peu c'est Youssef les Sharafna, vraiment, ça m'a fait vraiment plaisir de t'avoir ce soir avec moi. Moi aussi, ça m'a fait énormément plaisir. Je te souhaite vraiment bzaf très très bonnes choses. Oh, Inch'Allah, je suis sûr qu'on va rester en contact. باش مازال نتبعوك ونتصلوا بك, pourquoi pas dans le cadre d'une émission, là, dans le cadre de plein de choses. Inch'Allah, merci beaucoup Mourad, ça m'a fait énormément plaisir d'être avec toi ce soir. Keep in touch. Thank you so much. شحال ساعة عندكم؟ دابا 1:04. يلا الفراش أولي. Ouais, c'est ça, c'est l'heure. Merci beaucoup. يلا ciao. تبارك الله عليك. Au revoir. Ciao. Merci. Bye bye. Merci beaucoup. Salam. Merci. Voilà, donc vous l'avez suivi. Comme vous, sincèrement, j'ai fait la connaissance ce soir d'un chic type, تبارك الله عليه. Et vraiment, c'était très très sympa. Et voilà, واحدة من المزايا ديال هاد لي لايف انستغرام اللي تيمكنوا لنا باش نكونوا قراب لي كادر les sportifs, les entraîneurs, المهم un peu de tout. Merci beaucoup. Vous étiez encore une fois très nombreux à être très très actifs. Samir, merci, oui, pour les invités à la hauteur. Merci beaucoup. Merci. Chapeau bas. Merci. Bravo Youssef. Merci Simorad. Merci pour le live Younes. مرحبا. Alors demain إلا بغيتوا تكونوا معنا غيكون معايا الزميل والصديق أمين بيروك. Donc vous l'avez demandé, et ben vous l'aurez. Ciao. Bye bye. Au revoir et à très bientôt. Ciao.